بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي والفضيلة والسعادة، الحضور الكرام، الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا في حفل افتتاح فعاليات المنتدى السعودي للملكية الفكرية، والذي تنظمه مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية وجامعة الملك سعود ومؤسسة الملك عبد العزيز ورجاله للموهبة والإبداع، والذي يتم فيه الاحتفال باليوم العالمي للملكية الفكرية لعام 2012 تحت شعار المبتكرون الملهمون، والذي ستتضمن فعالياته منتدى بعنوان براءات الاختراع من الفكرة إلى السوق، كما يحتوي على ورش عمل متخصصة مصاحبة ومعرض يربط المخترعين بالجهات الداعمة. الآن مع كلمة معالي الدكتور محمد أسويل رئيس مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أصحاب السعادة، الإخوة والأخوات الحضور، الزملاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني بهذه المناسبة والتي نحتفل بها مع المنظمة العالمية للملكية الفكرية وايبو باليوم العالمي للملكية الفكرية، وهو الموافق ليوم الخميس 26 من الشهر الرابع للعام الميلادي الحالي، حيث حدد شعاره المبتكرون الملهمون أو الملهمون، أعتقد تصلح بالطريقتين، والذي من أهم أهدافه زيادة الوعي بالملكية الفكرية والتعريف بالمبتكرين الملهمين ودورهم الكبير في إثراء المجتمع الإنساني بابتكاراتهم، وبالتالي زيادة المحصول المعرفي في مختلف مجالات العلوم والتقنية والابتكار. الإخوة والأخوات، إن الملكية الفكرية بشكل عام والاختراعات بصفة خاصة ذات أهمية كبيرة في نمو الاقتصاد العالمي، حيث أشارت إحصائيات البنك الدولي إلى أن مساهمة هذا النشاط بلغت أكثر من 200 مليار دولار سنوياً، ومن المتوقع أن تصل إلى 500 مليار دولار عام 2015. الإخوة والأخوات، تدرك المملكة العربية السعودية أهمية الملكية الفكرية ودورها في حفظ حقوق المبتكرين والمبدعين ودور مبتكراتهم وإبداعاتهم في النمو الاقتصادي، ولذلك انضمت المملكة للمنظمة العالمية للملكية الفكرية عام 1982 ميلادية، ومنذ انضمامها تسعى المملكة جاهدة لإيجاد ما يكفل للمخترعين والمبدعين حقوقهم، فأوجدت نظام براءات الاختراع وانضمت إلى العديد من المعاهدات الدولية ذات العلاقة بالاختراعات. ولقد أنيط بمدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية مهمة تطبيق نظام براءات الاختراع في المملكة العربية السعودية، ولذلك قامت مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية بالعديد من النشاطات والإجراءات في هذا المجال، ويمكن إيجاز بعضها كالتالي: استقبال وفحص طلبات براءة الاختراع فحصاً شكلياً وموضوعياً، بالإضافة إلى النماذج الصناعية، وتوفير خدمات البحث في قواعد المعلومات، حيث تم توقيع اتفاقية مع شركة تومسون رويترز لإتاحة قواعد بياناتها للباحثين، وكذلك تم توقيع اتفاقية مع مؤسسة ماكميلان للاتصالات العلمية لتوفير محتوى مجلة نيتشر المرموقة باللغة العربية، وكذلك الاستمرار في تقديم العديد من النشاطات بغرض زيادة الوعي بالملكية الفكرية بشكل عام والبراءات بشكل خاص. وقد تم توقيع مذكرة تفاهم مع الوايبو لإنشاء ودعم مراكز التقنية والابتكار في الجامعات ومراكز الأبحاث والقطاع الخاص في المملكة، وسوف يتيح هذا التعاون توفير خبراء وتوفير قواعد بيانات في مجالات الاختراعات. الإخوة والأخوات، بهذه المناسبة وحرصاً من المملكة على المشاركة الفعالة في اليوم العالمي للملكية الفكرية،
تقوم المدينة وشركائها بعقد المنتدى السعودي للملكية الفكرية بعنوان الاختراع من الفكرة إلى السوق، بهدف رفع الوعي حول كيفية تحويل الأفكار إلى براءات اختراع وتسويقها. ولعله من المناسب الإشارة إلى بعض الإحصائيات التي تؤكد حرص المملكة ممثلة في مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية على إنجاز ما يتعلق بطلبات براءات الاختراع والنماذج الصناعية وفق النظام السعودي الذي يتمشى مع التوجه العالمي في هذا الشأن. وهذا على النحو التالي: بلغ العدد الكلي للطلبات 17,270 طلباً منذ بداية استقبال الطلبات في عام 1409 هجرية 1989 ميلادية. وقد بلغ عدد براءات الاختراع الممنوحة 2900 براءة اختراع، وبلغ عدد الطلبات التي تم البت فيها من منح ورفض وتعليق 15,478 طلباً، وهذا يمثل نسبة 89% من العدد الكلي، أي أن نسبة الإنجاز في هذا المجال 89، وأعتقد أنها عالية بالمقاييس العالمية. بلغ عدد شهادات النماذج الصناعية الممنوحة 2225 شهادة، حيث بلغ عدد طلبات النماذج المنتهية 2936 طلباً، بنسبة 90% من العدد الكلي للطلبات البالغ 3272. ويبلغ معدل الوقت اللازم للبت في الطلبات، والمقصود بالبت هو المنح أو الرفض أو التعليق، ما بين 2.5 إلى 3 سنوات، وهو المعدل العالمي لكل مكتب يعمل الفحص الشكلي والموضوعي. وانطلاقا من تسهيل الإجراءات على مقدمي الطلبات، فقد تم الانتهاء من مشروع الإيداع الإلكتروني الذي سوف يسهم إن شاء الله في سرعة التواصل مع مقدمي الطلبات دون الحاجة إلى حضورهم إلى مقر المدينة. غالي. الآن نأتي إلى كلمة المدير العام للمنظمة العالمية للملكية الفكرية الوايبو، يلقيها نيابة عنها الدكتور علي جزائري، مدير الابتكار ونقل التقنية في المنظمة، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mr. President Alsuel, Honorable Rector of the King Saud University, distinguished guests, ladies and gentlemen, I bring you greetings from Dr. Francis Gehry, the Director General of the World Intellectual Property Organization. It is a privilege for me to address such a distinguished audience as this, and it is a particular pleasure to do so in Riyadh for the Saudi Intellectual Property Forum on the theme of patents from idea to market, in cooperation with the King Saud University, the King Abdulaziz and his companions Foundation for Giftedness and Creativity, Mawhiba, at the King Abdulaziz City for Science and Technology. And we are gathering today on the occasion of the World Intellectual Property Day. The World Intellectual Property Day is an opportunity to celebrate the contribution that intellectual property makes to innovation and cultural creation, and the immense good that these two social phenomena bring to the world. It is an opportunity to create greater understanding about the role of intellectual property as a balancing mechanism between the competing interests which surround innovation and cultural creation. The interest of the individual creator and those of society, the interest of the producer and those of the consumer, the interest of encouraging innovation and creativity, and the interest in sharing the benefits that derive from them. This year, the theme of the World Intellectual Property Day is Visionary Innovators. People whose innovations transform our lives. Their impact is enormous. They can at times change the way
society operates. Take the Chinese innovator, Kai Lun. He laid the foundations for the manufacturing of paper, a technology that transformed everything because it enabled the recording of knowledge. Then there was the invention of the movable type. This was taken up in Europe by Johannes Gutenberg with the invention of the printing press, which in turn enabled the dissemination and democratization of knowledge. In our own lifetimes, we have witnessed the migration of content to digital format. Steve Jobs, of Syrian origin, who had the ambition to make digital technology simple and accessible to everyone, gave rise to personal computing, and 3 decades later enabled a new paradigm for the delivery of knowledge through his iPads, the portable electronic press. And the Arab and Islamic world has had also an enormous impact on global innovation in technology. From Al-Muradi, in the 11th century engineer from Andalusia, with his book of secrets, Kitab al-Asrar, which described many forms of clocks and ingenious devices, which was recently edited by Sheikh Musa, to Ibn al-Haytham al-Basri, the 11th century scientist who made significant contributions to the principles of optics and the theory of vision, our own vision, and gave the very first description of the pinhole camera. To Ahmed Zewail from Caltech, who received the Nobel Prize in Chemistry in 1999 for his pioneering work in the area of femtochemistry. In the arts, innovations involve around new ways of seeing things. Consider architects such as Rem Koolhaas and Zaha Hadid, who are reinventing the very psychology of space, the way we live in space, the way we interact with space, and are transforming urban landscapes and beautifying our existence in new ways, while at the same time taking into account the need to preserve the environment. Indeed, Zaha Hadid, the famous Iraqi architect, had to struggle to establish herself as a visionary innovator in her own right. And young female innovators from the largest female university in the world, the Princess Noura bint Abdurrahman University, should follow her footsteps. Today, we are dependent on innovation to move forward. Without innovation, we would not find ways out of crisis. Indeed, oftentimes people say that it is at times of crisis that you can use innovation to find ways out. Yet, inventions or innovations in the health field, for example, are of relatively little value to society unless they can be used and shared. This is the great policy dilemma. On the one hand, the cost of innovation in modern medicine is enormous, but on the other hand, the need for compassion and the need for sharing useful innovations is also enormous. Intellectual property should then be seen as an empowering mechanism to address these challenges. But we have to get the balances right. And this is why it is so important to talk about intellectual property. On this World Intellectual Property Day, young people in particular are encouraged to join in the discussion, because intellectual property is by definition about change, about the new, about the young generation.
It was through intellectual property that Albert Einstein himself started his career as an assistant examiner in the Intellectual Property Office of Bern and discovered the connection between space and time. May the young minds present today in this forum be the visionary innovators of tomorrow. شكرا جزيلا. أما الآن فجاء دور التكريم، حيث يتفضل معالي رئيس المدينة بتكريم المخترعين والحاصلين على براءة اختراع سعودية خلال العام 2011. في البداية نبارك للفائزين المخترعين، ويتفضل معالي الرئيس بتكريمهم، وهم المكرم الأول المخترع علي عباد الزهراني، عنوان الاختراع فاحص جهاز مختبر المتفجرات لنظام اختبار صواريخ الهاربون. المخترع خالد بن أحمد بن عبد العزيز مؤذن، عن خزان الغاز المؤمن ضد الحريق والانفجار بالدفن الكامل. عبد الحليم عبد الله الشهري، عن مسحة الأرجل. الدكتور محمد بن علي أحمد باحبيل، عن النظام الصوتي ذاتي التحكم باستخدام الأشعة تحت الحمراء. المخترع عبد الله بن علي عبد الله الفوزان، والاختراع طريقة لتحلية وتنقية المياه باستخدام دورة التبريد الميكانيكية. الدكتور فارس بن قاعد مسعود العنزي، وعنوان الاختراع تحضير متراكب الاسبرين وحمض الجلوماتيك للاستعمال الفموي. الدكتور إبراهيم السرة، عن اختراع تحضير متراكب الاسبرين والكافيين للاستخدام الشرجي. عبد الرحمن بن محمد آل حسن، عن جهاز هز وأرجحة متعدد الأغراض. خالد بن ناصر العوهلي، عن جهاز ترشيد كهربائي مفوتر. المخترع حمود بن سياف الشهراني، عن جهاز حاجز البوابات الأمنية. المخترع محمد بن موسى المطيري، عن الموصل الوسيط. المخترع فهد بن أحمد الكنهل، جهاز محمول للتقنية الدموية بشكل مستمر. الدكتور أحمد علي بصفر، والجهاز هو طريقة وتجهيزات للمعالجة المزدوجة للملوثات غير العضوية الحمضية والمركبات العضوية المتطايرة من الغازات المنبعثة. شكرا لكم معالي الدكتور. أما الآن فتتفضل صاحبة السمو الأميرة الدكتورة مشاعل بنت محمد آل سعود بتكريم المخترعات، والتالية أسماءهم: المخترعة أمل بنت محمد العجالين الدوسري، عن خزانة كي الملابس. المخترعة أماني الشهري، عن أقراص لاصقة لولادة سهلة وآمنة. المخترعة انتصار بنت سليمان العلي سحيباني، عن صابغ تبادلات الكروماتيدات الشقيقة.
وأخيراً المخترعة فوزية بنت صالح الميمان عن كاشف المضافات الغذائية. شكراً لكم معالي الرئيس على رعايتكم لهذا الحفل، والشكر موصول إلى الضيوف الكرام. كما نشكر أيضاً سمو الأميرة الدكتورة مشاعل بنت محمد آل سعود على تكريمها للمخترعات.